السلام عليكم. السلام ورحمة واش الله. الحومه مليحة والله غير صاحبي؟ نعمة، الحمد لله. اسمع، نحوس على واحد ثلاثه، تعرفهم؟ شكون هذو؟ ثلاثة حبات، ثلاثة شيكولا؟ لا لا، ثلاثة عباد. ثلاثة عباد، شكون هما؟ نني نني، تعرفوا؟ إيه، نني ancien راقد بكري نشفالو. هاكا. اه باينة. تعرفهم مليح مليح؟ نعرفهم مليح، والسيد يخلط مين فاهم. آه. وزيد. زوج سردينه، تعرفوا؟ سردينة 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 والشبيك سردينة، كي كان بخل وتنظم السقل فيه هذاك من صغرونا مطلعو. قول والله، طالع على يدك. على يدي، شو حاط على صدري. الله صح، خلينا من السردينه ونني، تقيوطه تعرفوا؟ سقيطة، إيه، سقيطة ancien حبات صاحبي، هذاك يخدم مليح، هذاك يخدم المغلوق، انا نطلو في السلعة. هذاك انا هذوك كي هادو يخدموا ينافيكيو معايا انا. هاكا، سما تا هو الشيف تاعهم؟ ماشي الشيف تاعهم، انا الكاشير تاعهم، يخليو عندي، بصح انا الشيف تاعهم. نخصني شوية سلعه هكذا في منا اللي رجليوني. يا ودي على العين والراس صاحبي، تحب تخدم دوك انا نعطيك تخدم. تروح تجيب لي وتجي. روح نجيب لك ونجي. آه يا روح، روح. راني رايح، ما كاينش مشكل. اسمع، اروح اروح، شو قول لي. لهنا عباك شكون انا؟ شكون انت صاحبي؟ بدك غير طايح، شكون؟ معاك الشرطه. قول والله. والله. عباك شكون انا؟ شكون انت؟ انا هو الكذاب تاع الحومه، خاطيني.